تمار؟ أخذت العنوان من رفقة. رفقة؟ هي ما خصها، أنا أصريت. أصريتي؟ ظاهر إني جيت بوقت مش مناسب وأبو يمكن عندك حدا أو شيء. يمكن كان المفروض إني أتصل قبل. Anyway مش مشكلة. Bye. بابي وين صرت؟ بابي؟ Hi، مين هيدي؟ حبيبي صديقتي تمار. Hi، أنا سمر. تيتا بتقول إنه عيب ما نسلم على حدا. معها حق تيتا. Hi سمر بنتي. يلا بابي بدنا نرقص.